طرف خالي امشي هنا تكليف ليش تكليف؟ انت طريق روح ما هي موجود خلاص. جدي بيت جدي يا سيدي يا رسول الله السلام عليكم يا سيدي يا حبيبي السلام عليكم يا رب العالمين السلام عليكم يا رب السلام عليك يا شفيع السلام عليك يا رحمة للعالمين يا رحمة للعالمين يا بي شرف السلام عليك يا رسول الله السلام عليك السلام عليكم يا سيدنا ابو بكر الصديق السلام عليكم يا سيدنا عمر بن الخطاب السلام عليكم يا اميران رسول الله اللهم صل على حبيبه سيدنا محمد وعلى اله